لازم يتوزعوا هدول اليوم. جبرونا لك، جبرونا يا جماعة، لحب الله جبرونا. لك ما تقوي. شو بدنا نحكي يعني؟ جبرونا يا شباب، تعال يا حبيبي. اسمع انت وياه، هدول ما لازم يرجعوا على البيت، لازم يتوزعوا. ان شاء الله. جبرونا يا شباب. سكون سكون سكون. هاتوا من عندك، هاتوا. هاي مسكناهم يا بي. عم تهربوا يا اولاد الاكابر، يا اولاد الناس، عم تهربوا. لك يا عمي عم بنهرب من كثر المصاري اللي صارت معنا. والله بعرف صار معكم مصاري، بس جبرونا على حب الله، رزمه رزمتين كل واحد بس، يعني وين بتروح بهاي المصاري؟ يا اخي احنا شو دخلنا؟ الله يرضى عليك، الله وكيلك انتخمنا من كثر المصاري. المصيبة حساباتنا ما في غير عم تزيد بالبنوك، كل شيء عم يرخص بهالوطن، وعم يوزعوا اكثر المواد بارخص الاسعار للمواطنين. معه حق، معه حق، انت بقى فيتنا وحل لنا اياها، الله يرضى عليك. والله مقدر وضعكم يا جماعة، وبعرف ما انكم بحاجة، وبعرف مصاريكم بالبنوك كترت، بس جبرونا يعني رزمه رزمتين على حب الله، على حب الله رزمه رزمتين، ما حلو يرجع فيهم على البيت. اعوذ بالله، شو رزمه رزمتين؟ شو عم تكفر انت يا سيدي؟ ما باخذ ولا نكله. إيه انا ما بحط بجيبتي قرش، لو هلا بدك تاخذني على المحكمة. إيه لا، بالرواق ما راح يمشي حالك انت وياه، بدك تاخذ بالصرمايه مصاري، نسيك ولا؟ نسيك شو؟ حل عن. تعال شوف، خذ. انا بالحق. بمناخيرهم تحشوا المصاري، بمناخيرهم تحشوهم. شو صار معكم؟ والله يا ابي فص من الحداب. وانت شو؟ ما في، هن شافوا المصاري بايدنا وصاروا مثل الصواريخ. مثل الصواريخ. يقطع عمرك، يقطع عمرك وعمره، ما تعطوه تلحقوا، ما قلت لك تحشوا بمناخيرهم تحت. ما لحقنا هون يا ابي. وين بتروح بالمصاري هلا؟ وين؟ جيبوه، جيبوه، لك جيبوه، لحقوا، لك لحقوا، جيبوه. حطوه شحط، لك شحطوه. تعال عندي. شوفي لك، شوفي مصاري يستر عرضك. خذ. لا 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 لا، لا ما بحاجة، ما بحاجة، الله يخليك، ما بحاجة يا عمي، ما بحاجة. أنا الله كافيني، عندي 50 مليون دولار باسمي. بعرف بعرف شو بدك تحكي، عندك 50 مليون دولار وعندي فيلا وعندك شاليه. صحيح. وعندك سيارات. صحيح. ومجوز اولادك. صحيح. والمواد عم تتوزع ببلاش. اسمع اسمع اسمع، الله يخليك ما بحاجة. لك رزمه رزمتين والله ما راح يضايقوك. ولي رزمتين ثلاثة؟ لك عم بقول لك انا ما لك عم بقول لكم ما بحاجة، والله ما بحاجة. لك يا شباب لا تحاجوني، ما بحاجة، عم بقول لكم ما بحاجة. لك يا اخي ما بحاجة، عم بقول لك ما بحاجة، ما بحاجة، لك ما بحاجة. خذ. جيبوا جيبوا، لك امسكوا امسكوا. بيروح فيه هاي المصاري، يعني هي رح تعتي من عينه ما حد جابرنا. ها؟ هي السر عرضك وشك ولا ضوء القمر؟ شو بدك؟ ما بدي شيء، بس جابريني بهي الرزمه على حب الله. من شان الله، عندي بيوت وعندي سيارات وعندي لك والله حافظها لهالكليشه، والله حافظها لهالكليشه، بس لك بعرف بعرف معك مصاري، ما بتطلع شيء والله. والله بدي اعطيك اياهم. لك ما بتطلع شيء. خذهم مني، لك اسمعي مشان الله خذهم مني، معي مصاري كثير والله. رجلي تعبوا وانا واقف من الصبح ما حدا جابرني، بس هي الرزمه على حب الله، معك تنتين يصيروا ثلاثة. يلا لك روحي، الله يجبر خاطري. يلا. الله يحميكي، دربي خضراء، الله معك، مع السلامة. رح تغيب الشمس وما اجوا. ها؟ لك شو بك انت وياه؟ ان شاء الله انجبر معك شيء يا بي. ايه جابرتها بوحده، جابرتني. لك يقطع عمرك وعمرك، رح تغيب الشمس وانتم لسه ما اجيتوا، قلت لكم اطحشون بمناخيره للزلمه وما طحشتوا فيهم شيء. ما ضل محل بجيوبه يا بي، ما ضل محل بجيوبه. امسك انت وياه، امسك هدول، امسك، تطحشون بمناخيرها لهي اللي اخذت مني الرزمه دحش. يلا على حالك، لا تطولوا، لك لا تطولوا بسرعة. مساء الخير يا عبيد. مساء الورد، مساء النور، مساء الزفت. وين هلا انت ويا؟ لك الدنيا نص ليل صارت، وين تاخرت انت واخوك؟ والله عذبتنا كثير يا ابي، عذبتنا. إيه عذبتنا. شايف المصاري معكم، يعني ما اعطيتوها مصاري؟ لا والله ما اعطيناها يا ابي. لك ما تردوا لاسماك، ما تردوا لشنتير. ما اعطيناها يا ابي. لك ما قلت لك تتحشم بمناخيرها دحش؟ انا دحشت لها يا ابي. انا دحشت لها، بس هي رجعت بعدين. ايه شو بعدين؟ رجعت على شو بعدين؟ هاتوا هلا حطن هون، هاتن حطن هون، لك تضرب منك له، تضرب منك له. اخ، يعني ما راح ارجع بالمصاري اليوم، ما راح ارجع بالمصاري. شو بك؟ شو بك؟ يمكن جاي واحد بدور يا ابي. ايه هات قال لك بدي اعطيه مصاري غصب عنه. وقف عندك، لك وقف عندك، وقف عندك. يسعد لي مساك. مساك عمي، اهلين وسهلين. الله يجبر خاطرك، الله يجبر خاطرك، يجبر عني. مرني. ما يمر عليك ظالم، بس خذ هدول مني. يا عمي والله مالي شغل فيهم، يعني انا من الزباين ما عم اخذ اجره. شلون يعني؟ لك عم لك جابرنا الله يجبر عنا. لا حول ولا قوة الا بالله عمي، اموري كثير منيحة والحمد لله مفضلة ربك. إيه؟ يعني البنزين ببلاش. ايوه. وترسيم وتامين وهذا القصص كلها ما عاد فيه. ايوه. كثير مروق ومبسوط يعني. إيه لك ما اختلفنا، الله يبسطك ويبسطنا، بس امسك على حب الله. لك امسك مني، لك ما حلو اشلح لك اياهم، لك امسك روح. زعما لحشن والله، جيبهم جيبهم. لك تضرب منك لاخوك، تضرب منك لاخوك، تضرب منك لاخوك. شيلوا هالترابيزه من هون، شيلوا هالبسطه من هون، هاي القرنه منحوسه. خليني اشوف قرنه ثانية. يلا يلا لك شيل. يلا يلا ها. لحظة لحظة، عودوا لا لا لحظة، كتروا السيارات، خلينا نشوف بركي تجي سيارة ثانية. أهلين. ليك السيارة، جرب حظاتك معه عشان تطير. أنت خليك قدامي هون، خليك هون، وقفوا لشوف، وقفوا. شو بدك؟ يعطيك العافية. الله يعافيك. الله يخليك، جابرنا بهدول. بس شو بدي جابرة؟ جابرنا بهدول. الله ياخذك ان شاء الله، اذا لازمك مصاري اعطيك. شو شايفني شحات؟ لا الله يسامحك يا ابوي، قصدي طول بالك يا اخي، الله يوفقك. لا روح عني وطبال مليان مصاري، انا بشتريك وبشتري اهلك. روح عني، خيرك على عبد النبي جابرنا. ما رضي ياخذ ما؟ ما رضي. لك يقطع عمرك، يقطع عمرك وعمره، قلت لك هي القرنه منحوسه، خلص حسبت امري، بدي اروح على الرصيف الثاني. شيل انت وياه، لك شيل، شيل قدامي لشوف. امشي يقطع عمرك وعمره. والله ما راح ارجع بالمصاري اليوم على البيت، لا والله بدي اوزعهم كلهم. قاعد انت وياه، قوم لسنتين، قوموا لازمك، يقطع عمرك وعمره. شو الحظ اليوم اللي عندي، عود انت وياه، عود عود تضرب. يستر عرضك وجيت بوقتك. لحظة شوي. لا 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 لقيت لك اياهم. لا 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 بس هالرزم هدول، الله يوفقك. لك اخي انا شرطي واموري بخير، راتبي متبرع فيه لاولاد اختي. الله يوفقك، لك احكي لك كلمة معه، بس هدول بس هدول، الله يجبر خاطرك يجبر خاطرك. اخي ما لازمني، ما لازمني، حل عني احسن ما اتصل لك بشرطة مكافحة الخيرين. ها لا ياخذوك موجود. لا دخيلك يستر عرضك، روح الله معك، الله ييسر لك، مع السلامة يا شرطة. ممكن له عود لك، عود عود واقف على حيلك انت، عود لك عود ولا اسمك شنتيف وجع. روح شوفهم انت واخوك هدول، لك روح اقنعهم اعطيهم، يلا بسرعة بسرعة لك على الحال. الله يعطيكم العافية يا شباب. مصاري لا لك عمي، خير الله كثير، خير الله كثير. لك يا حبيبي نحن طلاب جامعه. ايوه. الجامعة ببلاش، روحها والجايه ببلاش، اكلنا ببلاش. ايوه. لك فوق منا الدكاترة الله وكيلك بجي نحضر محاضرات عم تعطينا مصاري، وحداتنا ببلاش، بدك تعطينا مصاري. معلش الله يخليك. لك حبيبي الله يجبر عندك. انت شو قصتك؟ شو قصتك؟ لك يا عمي انا المصاري متلتله فوق قلبي تلتله وماني عرفان بدي اروح فيهم. اتركني بهمي، حسابي متضخم وماني عرفان شو بدي اعمل. يستر على عرضك. لك اترك، لك والله مو الحق عليكم، الحق على شرطة مكافحة الخيرين اللي عم تطبكم من الشوارع. لك شو صار لكم؟ بدك تضرب منك لإله. ايه ما قلت لك بتدحشهم بجيابهم وندحش؟ ها لك بس شو بدي اعمل؟ جحش انت واخوك. لا حول ولا قوة الا بالله. كمان عم تشتي مصاري. يا رب يا رب ارحمنا يا رب، والله طمرتنا بفضلك والله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي. يا رب. يا رب يا رب يا رب. دق لي هالشات ابن عمي ابو حدو، ابو حدو، ابو حدو. اتركيني سوزية، اتركيني. مزازي مو ظابط، مو ظابط مزازي. يعني اذا كان ما يعني اذا كان ما يعني اذا كان ما دقيقة ساعة يا ابن عمي، ابن عمي ابو حدو، ابن عمي، ابن عمي، ابن عمي. انا عملت لك هاي طيارتك، انا عملت لك هاي طيارتك، انا عملت لك هاي مين؟ بعد هيك، بعد، بعد هيك. أبو حدو، تعال لك حدو، تعال زكا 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 لك. حريشك يا حريشك. ماني عامل شيء، ماني عامل شيء. لك لك انا ما جاي مشانك. يعني ما عرفتوا انه عندي باروده؟ لا ما بعرف انه عندك باروده. لا.